السلام ومرحبا بكم ادريس ريز از باك تو انذر فيديو. يا سيدي من سيدك فيديو اليوم فيديو سبيشل. كنت قاعد في امان الليل نقرا كالعاده وجيتني فكره باش نستدعى السياح للدار. قول عسلامه للفلوج. عليه بربع. تعرفوا اللي انا نقرا في الساحه انا بالاريانا والاجواء غاديكا نجم تقول ممتازه. علاش؟ خاطر السيرفيونيت اللي غاديكا قالوا لي ما عادش تصور في الليسي. اي جاي جروع وحشة بينا مسيو نحبوك مسيو. يعني حكاية التصوير في الليسي تعقدت شوية. ادريس ريس معاش باش يصور في الليسي. فمن الاخر كلمت سياح قلت له جيب حذايا للدار. مرحبا بيك صاحب السياح في الدار. فتاري سامحني طولك هكا داخل عشان شكون يستنى فيك. كلمته نهار الجمعة وقلت له يجيب حذايا نهار السبت. خاطر نهار السبت ديما يكون لي نهار معبي، نمشي نترينا نمشي زوجة. يا انا وحدنا. عارف اللي عندي برشا ما هبطش فيديوهات. ايوا اتس يور بوي ادريس ريس از باك تو انذر فيديو. ولا نعود لوين احمد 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 ولا نعود لوين لا نعود الى سي تي او لام بي. السلام عليكم سامي. نو تو ميت سامي. احلى سامي احلى سامي احلى سامي. ها البرازيل رونالدو رونالدو ضاح سامي ذا هاو. يجيكم يجيو ثلاثه ثلاثه بالخليط ثلاثه ثلاثه ريال ثلاثه اثنين واحد ما حبش يجي ماستر. يو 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 يوم برو ما تصورش كيكه مانيش فادلك مانيش فادلك. سامي مشي باي باي سامي نتكلموا مريق العطله في العطله مانيش كيما العاده فهمتوا الوليد. خاطر اليوم 24 ساعه مع السيح مع الداوي مع ارزم اكسيف دينا للسيتي قاعدين تراو معناها رداوي كالعاده قاعد يوصل فينا الداء تحسني كره بعمل دوداء. هاوك صيح برخوذ برخوذ فيس شيني هيث بس بزريه فاس فوت حب نرهش حب نرهش حب ناكل. السلام عليكم يا احمد. يا ليه يحكي بالرسمي غزلو غزلو وين شو الرهاجه ايش قاعد تعمل. هاي إذا نفتح العبيد إذا نفتح نفتح ميخو ماكش ميخو ريك رديوي مين حط الواحد زعب زعب على المحتوى تو الرهاجة نزل تنظف هذي بش تجي قاعد ننصح راه نعملو فلوجز على اليوتيوب نعملو فلوجز لحظة خلينا نحكي بشيف معلش قاعدين نصور على اليوتيوب. ميرسي عايش استنى كورني بتاعي باش يجي ناكل وحدي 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 سي بون ها ميرسي يعطيكم الصحة عايش. نو واي تو باش نترينيو الاولاد سيح باش يبقى يستناني رديوي احمد باش يبقى يكور معايا. خسر مباراة حماد العقربي مباراة سياسة المتشنجة وخايبة على الثاني. هاي تاكسي هاي تاكسي تاكسي نطلع مع اي تاكسيست يبدا يقول لي ليه ما نعرفش ليه بالطبيعة قول لك سايب عليا وفر او سايب شوي
كيفاش يتسكر كيفاش؟ ما نعرفش يمكن خويا هوني يمكن بابا هوني دونك صاحبي تسكت صحيح انت باش تبس حذايا يزي عاد صور بيبيك صاحبي صريح في الدار فتاري سامحني طولة كيكة داخل وي Tutu basu banjuja Juju basuja يا انا واحد نار يا نار يا كراي بنش لبس اليوم مشي بيت بحذيك للإنسان هذاك هيلي يا روان معنى انت طول زلت ساحة مبدل دبش ازرق Now we're going to machine للنصر Billet pour mon autopsie Je veux plus traîner avec des gros prouveurs Pour ils ont besoin de leur proto aussi J'aime pas le vrai We here, we here, we here We here in Nasser We're doing Fucking Harris in the house. I'm gonna talk to them. Il y avait du brouillard donc j'ai accéléré C'est pas maman qui a payé mon ACG Pas très débrouillard J'étais plutôt trouillard T'as pas le choix d'avancer si t'es dans le brouillard Je suis béton puis mes démons je les ai bouillard Père vrai soulard Enfant t'as un vrai Désolé je suis pas solaire Des carrés sur les molaires Mon gros pif fait se casser de mon visage Je fais de la musique à mon image Mets des polaires Pour zébron sur ton rivage Coutu de monter le casier quand il reste statique Je pouvais je remontrer le passé Je vois triste platine J'ma journée dans triste cabine Dopamine dans un tic classé Yes Chaque jour je me revois à la baisse Je tiens à personne à part à ma veste Y'avait personne mais j'ai toujours la sensation d'avoir quelqu'un qui colle à moi J'étais les autres et j'ai failli m'y perdre Dans le miroir je me regarde dans la merde J'suis le bouc à l'envers dans les rapides qui pégaient Je pointe mes rêves qui s'effacent dans la terre في بيتي سيح شنو هو الاغنية اللي حاطو نانسي عشرة نانسي شنية عشرة ارجع يا مدام ارجع صحيح خم بدل دبش بدل دبش صحيح ليش فادلك دي وقت ما نمشي